الحمد لله. الحمد لله فالق الحب والنوى، المطلع على الضمير وما حوى، رشد بفضله من رشد وغوى، بعدله من غوى. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم السر والنجوى. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة فما نطق عن الهوى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سار على نهجهم واهتدى. أما بعد، فيا إخوة الإسلام والأساتذة الكرام والشيوخ العظام، أحييكم بتحية الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لايك ست كريم سامعين مكرم، أريد أن نبين لكم طرق الثبات على طريق الهدى، لأن الثبات على الطريق ولزوم الجادة واتباع الصراط والحذر من اتباع السبل آية رشد المرء ودليل سداد رأيه. إخوة الإسلام، إن أرفع مراتب الثبات وأعلى درجاته ثبات القلب على الحق واستقامته على الدين وسلامته من التقلب، ولذا كانت الخشية من الزيغ بعد الهدى دأب أولي الألباب. قال الله تبارك وتعالى: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وعن أنس رضي الله تعالى عنه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. فقلت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ قال: نعم. إن القلوب بين أصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء. أخرجه الترمذي وابن ماجه بإسناد صحيح. ومنها صدق الإيمان وقوة اليقين وإخلاص التوحيد له سبحانه في ربوبيته والوهيته وأسمائه وصفاته، إذ لا سعادة ولا فوز ولا نجاة إلا بتحقيق التوحيد والحذر من كل ما يضاده ويناقضه، ومن ذلك الاعتصام بالسنة والحذر من البدعة، فإن كل بدعة ضلالة. أخبر بذلك الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. ومنها مبادرة الفتن بالأعمال والإخلاص لله فيها والاستدامة عليها عملا بالتوجيه النبوي الكريم في قوله صلى الله عليه وسلم: ومنها بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. أخرجه مسلم. فاتقوا الله يا عباد الله، واسألوا الله أن يثبت قلوبنا على الدين وأن يجنبها الزيغ. فاللهم مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولك وسائر المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.